مرحبا يا أحلى عالم، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا كتير مناح وانتوا عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم أنا بدي أكون لحالي بدون لين، لأنه هو يعني فيديو تسريحات للشعر. هو رح يكون جزئين، يعني جزء للشعر الطويل وجزء للشعر القصير. الشعر الطويل هو شعري والشعر القصير هو شعر لين، نفس ما بتعرفوا. إن شاء الله رح ينزل بعدين. وهدول التسريحات اللي رح تشوفوهم بعد شوي بالفيديو تسريحات للعيد، وأنا حبيت أنزله بكير مشان تكونوا مخططين يوم العيد شو رح تعملوا شعركم. اضغطوا على هذا الزر اللي هون لا تنسوا. وبلا ما أطول عليكم خلينا نبلش بالفيديو. هون أنا جبت شعري كله على الجنب. أول شي بناخد خصلة من الشعر بنقسمها لجزئين. بنمرر الجزء اللي قدام فوق الجزء الثاني. نضيف له شعر كمان نفس ما لكم شايفين. وبنرجع كمان نمرر الجزء اللي قدام فوق الجزء الثاني، وهيك بنكرر الخطوات لحد ما نوصل عند الأذن تقريبا. هلأ بناخد الشعر الباقي وبنقسمه لثلاث أجزاء لنعمل ضفيرة عادية. وبس بنربط الضفيرة وهيك بيكون شكلها. بنشد الشعر اللي فوق مشان تعطيه كثافة أكثر. تربطوا شعركن من ورا ربطة عادية. افتحوا فتحة من فوق وبتدخلوا الشعر كله من جوا. وبتحاولوا تزبطوها. هون أنا حطيت إكسسوار بسيط من قدام وعطى شكل كتير حلو. ناخد نص الشعر ونربطه. ناخد الشعر اللي ربطناه وبنعمل فيه كعكة مثل ما لكم شايفين. إن شاء الله تكون عجبتكم التسريحات يا رب، وما تنسوا تعملوا like لهذا الفيديو وتضغطوا على زر ال subscribe أو الاشتراك اللي بالأحمر اللي تحت.